هذه الشهادة تقتضي تصديق أخباره وطاعة أمره واجتناب مناهيه، وأن لا نعبد الله إلا بما جاء به. وإن مما جاء به صلى الله عليه وسلم إقامة الصلوات الخمس في اليوم والليلة وإيتاء الزكاة، فيدفع عنه جزءا يسيرا من ماله مواساة لإخوانه الفقراء وإسهاما للمنافع العامة. قال الله تعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. ومما أمر الله سبحانه به صيام شهر رمضان. قال الله تعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصم. ومما أمر الله به حج بيته الحرام. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وهذه هي أركان الإسلام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا.